السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة المربعات الثلاثة. معنا هنا ثلاثة مربعات: مربع أصغر ومربع وسط ومربع كبير. هنا موجود هنا نصف دائرة، نصف دائرة متواجدة معلوم قطرها 5 سنتيمتر. المطلوب إيجاد مساحة هذه المربعات الثلاثة معا. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة بجانب القوائم الأخرى لمحتوى القناة الآخر. نتمنى للجميع التوفيق. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر لابد لنا إن احنا بنرمز هنا لطول ضلع المربع الأصغر هنا إكس. يبقى هنا طبعا لأنه مربع فبالتالي هيكون إكس، وهنا كل الأضلاع بتاعته هتكون إيه؟ إكس. طب وبنرمز لطول ضلع المربع الأوسط هنا هيكون واي، يبقى هنا واي، هنا أيضا هيكون واي. والمربع الكبير يبقى هنا مفروض هيكون هنا إكس زائد الإيه؟ إكس زائد الواي. يبقى هنا إكس زائد الواي. فبالتالي هيكون معانا الخمسة اللي هي القطر للنصف الدائرة بتساوي، هي عبارة عن كام؟ الواي زائد اكس زائد واي بتساوي 5. هنا يعني معناها اكس زائد 2 واي بتساوي 5. وهنا بننوه برضو ان طول ضلع المربع الاكبر احنا قلنا اكس زائد الواي. في ناس ممكن يقول لي ليه اكس زائد الواي؟ لان هنا الجزء ده من الضلع بتاعه، هنا الجزء ده اكس تبع الضلع الصغير وهنا ده واي، صح؟ يبقى الاكس زائد الواي بيساوي الضلع كاملا. هنبتدي ان احنا نرسم هنا مثلث. هيكون هذا المثلث طبعا مثلث ايه؟ قائم. هنا الزاوية موجود معانا في الداخل وهنسقط منه عمود. هنسقط منه عمود ايضا هنا هيكون لاسفل. وطبعا هنا المثلث هنا ده القائم هيكون ده ايضا ده مثلث قائم او الصغير، وهنا مثلث قائم هنا، وده المثلث الكبير بتاعهم متواجد معانا. وطبعا كل مثلث من المثلثات الثلاثة بيكون مثلث قائم. فلو جينا نقول هنا للمثلث الموجود على اليمين، هذا المثلث الإطار بتاعه هنا هنحدده، ده المثلث ده اللي هو هذا المثلث هيكون هنا الزاوية هنا ألفا. وبالتالي هنا للمثلث الأصغر ده هيكون الزاوية دي زد، والزاوية الاتنين هنا يبقى المثلث الكبير يبقى ألفا وزد، وألفا زائد زد طبعا بيكون المفروض إن هما 90 درجة، لأن الزاوية طبعا هنا دي قائمة أيضا 90. فبالتالي هيكون الألفا زائد الزد بتساوي 90. كما وضحنا الألفا زائد الزد بتساوي 90 درجة. ومن هنا يمكننا طبعا ان احنا نوجد تناسب من خلال المثلثات المتواجدة معانا. هنا الأصغر على الأوسط هنا بيساوي الأصغر على الأوسط. وطبعا القاعدة للمثلث هنا بالواي ناقص الإكس، والناحية التانية هنا 2 إكس زائد الواي. ولو جينا للمثلث هنا الأصغر هيكون هنا الارتفاع هنا واي، وهنا واي ناقص الإكس، وهنا طبعا هنا القاعدة دي واي، وهنا 2 إكس زائد الواي. فنبتدي ناخد الواي ناقص الإكس على الواي، وهنا الأصغر طبعا بتساوي على فبالتالي هيكون معايا التناسب اللي احنا من المتواجد معانا اهو، الواي ناقص الإكس على الواي هنا بتساوي هنا الواي على 2 إكس زائد الواي. طبعا طرفين في وسطين، يبقى بالتالي الواي في الواي يعني الواي تربيع دي بتساوي 2 إكس واي زائد الواي تربيع ناقص هنا 2 إكس تربيع. بنبتدي نحاول نبسط. هنا نطرح سالب الواي تربيع، ونفس الشيء هنا سالب الواي تربيع، وهنا نطرح ناقص هنا اكس واي. فبالتالي هنا ده كل ده هيكون هنا بيساوي هنا الصفر، بتساوي اكس واي ناقص طبعا وده راح وخلاص ناقص 2 إكس تربيع. فبالتالي هنا الصفر بتساوي هتاخد الإكس كعامل مشترك، يبقى هنا واي ناقص 2 إكس. يعني هنا الإكس ده هتساوي الصفر، وهذا طبعا حل هيكون مرفوض لأن هنا أطوال أضلاع. فبالتالي هنا الواي ناقص 2 إكس بتساوي هنا الصفر.
فهنضيف هنا المعكوس لدي يبقى 2x، هنا نضيفها للطرفين زائد 2x للطرفين، يبقى هنا هيكون معانا الواي هنا بتساوي 2x، فخدنا ان الواي بتساوي 2x. لو نيجي نعوض في المعادلة اللي موجودة معانا دي اللي هي القطر اللي موجود هنا عن قيمة الواي بتساوي 2x، يعني هنا x زائد 2، الواي طبعا 2x دي بتساوي هنا 5، يبقى الx زائد 4x بتساوي ال5، يعني معناها 5x بتساوي هنا ال5. طبعا بقسمة ال5 على الطرفين نقسم هنا على 5، طبعا دي ال5 دي تروح، فمن هنا هيؤدي إلى إن الإكس قيمتها هتساوي 1، فقدرت أعرف كده إن قيمة الإكس بتساوي الواحد، وبالتالي أعوض عن الإكس بتساوي 1، يعني إذا الواي بتساوي 2 في 1، يعني إذا الواي بتساوي 2، يبقى قدرنا نعرف إن الواي أيضا بتساوي كام؟ 2. ومن خلال هنا الإكس بتساوي الواحد والواي بتساوي 2، فبالتالي هنا عندك في المربع الصغير هنا 1 والواي هنا زي ما احنا شايفين معانا 2، وهنا المربع الكبير كان عبارة عن 1 زائد الواي، فهنعوض عن قيمة الواي طبعا ب2، يعني هيكون هنا 1 وهنا طبعا 2 وهنا 1 زائد 2، يبقى هيكون الناتج هنا 3. وبالتالي احنا عايزين مساحة المربع لكل منهم، المربع مساحته بيكون طول الضلع في نفسه، يعني إذا مساحة المربع الأول هيكون 1 كما هو، زائد مساحة المربع الثاني 2 مضروبة في 2 بيكون 4، زائد مساحة المربع الثالث هيكون 3 في 3 بيكون الناتج 9. لو جينا إن احنا نجمعهم يعني هنا يساوي 14 سنتيمتر مربع، أو لو بوحدة تانية بيكون وحدة مربعة. وبالتالي بنعود للرسمة بتاعتنا الأصلية، ان احنا هنا بنذكر احنا عملنا ايه، ان احنا استفدنا بان احنا وصلنا هنا ضلع هنا وضلع اخر، وبالتالي حصلنا على مثلث، وهذا المثلث مثلث قائم، وبالتالي اسقطنا هنا عمود من المنتصف، فحصلنا على مثلثين، واحد صغير وواحد في النص وسط والمثلث الكبير اللي بيحتويهم، واشتغلنا اوجدنا تناسبات كما رأينا في الشغل بتاعنا، وفي النهاية قدرنا ان احنا نوصل ان المساحة المربع الصغير ده هتكون بتساوي 1، لان كنا الضلع احنا فرضينه بواحد بإكس، وبالتالي طلع 1 في 1 ب1، والضلع والمربع الأوسط كان طلع طول الضلع بتاعه ب2، فبالتالي مساحته هتكون 2 في 2 يبقى بتساوي هنا 4، والمثلث الآخر ده كان مساحته طول الضلع طلع لي 3، يبقى بالتالي 3 ضرب 3 بيكون 9. لما جينا نجمع الثلاثة مربعات كلهم طلع لي 14 سنتيمتر مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.